دركا نسمعوا في ناس يهضروا، جنرال داوه الحبس، كولونيل داوه الحبس، والجنرال هذاك عيطولو، وهذاك حكموه، وهذاك تحت التحقيق. ما طرحتوش على نفوسكم سؤال؟ هاو كاين عسكري متابع من طرف القضاء العسكري ولا في التحقيقات. d'abord الصحافة ما عندهاش على واش تكون عندها العلم، عندها المعلومة هذه، ما عندهاش على واه، لأنه هذه قضية داخلية للجيش الوطني الشعبي. هذه الأولى تخص الجيش الوطني الشعبي، على هذه عندنا وصلنا القضاء العسكري. Bon من بعد سي علي je vous rappelle، من بعد نجيو لحاجة، هاد المؤسسة تاع الجيش الوطني الشعبي l'ANP، réellement l'ANP يقاجيو فيها ناس جزائريين ما على بالهمش بلي الجزائر راهي تحت الاستعمار، ويتخرجوا من مدارس، كانت مدارس صف ضباط ام مدارس ضباط، مدارس عسكرية، مدارس عليا، يمارسوا المهام نتاعهم. تكلحوا بكري، d'abord تكلحوا وقت بومدين، c'est que les écoles كانوا يدخلوا ولاد الشعب، ديت الباك ادخل تكاجي كاجي، ولات لهم شريحة كبيرة في الجيش الوطني الشعبي صح من ولاد الشعب، donc ما فيهمش ثقة. ماشي كيما بعض جيراننا لازمك تكون من حاشية السلطان ومن العائلات اللي خدموا عند السلطان وخدموا على السلطان باش تقدر تدخل للكليه الحربية تاعهم، l'école de guerre تاعهم، ولا bon هضري مع العسكر باش يفهموني. يا دركا جا وقت ادلال الجيش وكسر الشوكة نتاعو. هادو اللي ديتوهم من الحبس bandits ولا سرارقه ولا corrompus ولا باعوا des informations ولا c'est à cause d'eux que le chiffre تاعنا طربق ولا peu importe، كي تخرجوا الامور هذه للعلن حابين ترخصوا l'ANP، حابين ترخصوا من قيمة الجيش، حابين ترجعوها مؤسسة تعفسوا عليها بالصباط. نهضر على المؤسسة bien sûr، ما نهضرش على شنقريحه وهذوك les caniches اللي معاه. حابين تعفسوا على مؤسسة الجيش وتكسروها. علاه؟ لانه على بالكم في المرحلة القادمة محتاجين انه تكون عندكم غير قوة الداخلية باش la mafia politico-financière ما تبقاش اسمها la mafia militaro-politico-financière، تولي صح la mafia politico-financière. La seconde étape pour écraser le peuple، ويعود le peuple ما عندوش ملجأ، ويعودوا يتصرفوا ويديروا شي يحبوا وما يخافوش انه تكون هبه وطنية في وسط مؤسسة قوية. يعني ادلال وترخيص عام شامل. كيما واحد على بالنا به très intelligent يقرا مليح، نطيحوا له المعنويات ونرخصوه ونعاقبوه، on va le casser. فهموني un jeune colonel اللي البارح كان يستعد 6 مترات ل un général-major، غدوه يقول لهم داوه الحبس pour corruption ويبهدلوه في الصحافة officiellement هكذا، وهما بكل تاع تبهديله. باش نقول لكم حاجة، هزوا الاخر فيهم، هزوه تاع تبهديل. شنقريحه اصلا normalement يروح لل tribunal de guerre، normalement ما فيهاش هضره، ما فيهاش هضره خلاص. هذه الاخر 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 خلاص. الجنود اللي ماتوا في تيزي وزو normalement يروح عليهم ال tribunal، وتبون يروح على ال civils اللي ماتوا، هذه الاخر خلاص. Donc كاينه une opération soignée pour casser، تولي l'armée algérienne كيما l'armée égyptienne، ما تسوى والو، خرده à part القيادات الكبار خلاص نتاعها برك. الجيش لتحت ما يسوى والو، كيما جيش تونس وقت زين العابدين ما على بالو والو، ما يسوى والو. La preuve كي انضربت تونس ما لقاش روحو الجيش. Donc هاد le point il est très important بعد تحطوه في راسكم. Donc كاين. عقول غبية يقول لك يدافع على الجيش. Non, moi je parle de l'institution militaire. مدوا سلطات خارقة المديرية المركزية لامن الجيش. Bien sûr, d'ici une année تتمكن، بصح في نفس الوقت وتبعوا الاحداث، une fois تستكمل المهام نتاعها يعزلوها ويلحقوها بالرئاسه ويخرجوها من l'état-major. باش علاش؟ باش on sait jamais يجي un chef d'état-major صحيح ما يلقاش l'outil هذا تحت يدو. C'est ce qu'il faut comprendre. Et ils vont se servir de la DCSA pour casser l'armée. Ils sont géniaux. Vraiment, chapeau. Chapeau, c'est كيما نقولوا حنايا c'est vraiment de haut vol. في هذه je vous le dis. فقنا بكم شوية retard، في هذه غلبتونا ب un pas. حشيتوها لنا. Mais on saura riposter. À vous la parole, Farid وحسين وسي احمد بوعكاز avant de clôturer le live. نحشيها لكم الياس parce que vous venez de le dire. حمد حشاوها لنا c'est tout. Un petit pas puisque vous êtes au courant de ça. Voilà. حشاوها لنا شوية. شوية. اه. Le temps de respirer. Mais on va riposter. هي لا كان الشعب حب vraiment تكون عنده بلاد قادرة، c'est très simple. حب تكون عنده une armée قوية، c'est très simple. بلاد قادرة، armée قوية، économie قوية. يخرج يقول لك انا راني حاب قيادة سياسية، هذا ما كان، راني حاب قيادة. ما تقوليش فريد ولا الياس ولا السيارة، تقول راني حاب قيادة. الجيش يتنفس، يكون عندك قيادة تتحرر الجيش يولي قوي. يا جماعة الجيش ماشي لازم، je pense، انا على حسب رايي الجيش ماشي حتى لازم تكون عنده une certaine liberté. C'est comme واحد كيبلا راك تقابر فيه تعس فيه و même temps عطيلو sa liberté aussi. Normalement c'est comme ça dans son domaine. Et donc يمد لك les rapports نتايا en tant que président, tu décides avec bien sûr avec les services concernés. أنا ce qui m'étonne sincèrement, والله العظيم, même si je sais que le travail se fait, mais au point où il y a le rapport fini et que tu n'imagines même pas, ça c'est grave. أنا moi je trouve بلاد قد ما imaginer تروحنا الهاوية finalement رانا pire que ça. J'espère pas que الحيط هذاك ما يديسناش، j'espère مازالو شوية فيه. إيه واش من حيط؟ واش بعيدة فريد؟ Parce que عبا كاين حيطان بزاف.